أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. سبحان الله. أصحاب الجنة هم الفائزون. سبحان الله. لو أنزلنا هذا القرآن سبحان الله. لو أنزلنا هذا القرآن سبحان الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا. سبحان الله. لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. سبحان الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار
أصحاب الجنة هم لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم سبحان الله ما شاء الله لو سبحان الله لو سبحان الله لرأيته خاشعا متصدعا من خشية وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو سبحان الله ما شاء الله هو الله الذي لا إله إلا سبحان الله هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة عالم الغيب والشهادة هو الرحمن
والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان سبحان الله عما يشركون والله الذي الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما والله الذي لا إله إلا سبحان الله هو والله الذي لا إله إلا هو ما شاء الله الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون سبحان الله والله الخالق البارئ المصور
المصور له والله الخالق البارئ المصور. سبحان الله. المصور له والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. هو الله والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماء